بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. الاقتباس اللي هنقرأ منه النهاردة أرسله الأخ حماد وليد، فلو انت عندك اعتراف خطير حابب ان احنا نعرضه في هذه السلسلة، اتواصل معنا عن طريق طرق التواصل اللي موجودة تحت في وصف الفيديو. المرجع اللي هنقرأ منه النهاردة غالبا برضو أول مرة نقرأ منه، لكن قرينا من مراجع شبهه. الإنجيل بحسب القديس مرقس، دي تبع سلسلة أبحاث كتابية، سلسلة التفاسير الجزء الثاني. طبعا متى أكيد رقم 1، وبعدين الإنجيل بحسب القديس مرقس رقم 2، دار بيبليا للنشر، الموصل، العراق، تأليف جاك هيرفيو، تعريب الخوري بولس الفغالي، وده بشكل عام مرجع كاثوليكي. صفحة رقم 189. الاقتباس ده والاقتباس اللي بعده هنضمهم في فيديو واحد، لأن هما بيتكلموا عن نفس النص اللي هنتكلم عنه النهاردة، واللي الاقتباسات بتتكلم عنها نص مشهور جدا، بل ان في الحقيقة هما نصين، نص في انجيل متى ونص في انجيل مرقس، لكن تقليديا النص بتاع انجيل مرقس هو اللي ما زال محتفظ بصياغة قوية جدا جدا وصعبة. النص الأولاني في متى 24:36، والنص الثاني في مرقس 13:32. وأما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما أحد ولا ملائكة السماوات إلا أبي وحده. ومعروف ان النص في أقدم المخطوطات في إنجيل متى كان في عبارة أيضا ولا الابن، اللي هي ما زالت محفوظة في تقليد إنجيل مرقس، وتم حذفه من إنجيل متى مع الوقت، والشكل المحذوف هو اللي استقر في إنجيل متى. النص بتاع إنجيل مرقس 13:32 برضو، وأما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما أحد، نفس البداية بالظبط. الفرق هنا بدل ولا ملائكة السماوات، مرقس بيقول ولا الملائكة الذين في السماء، وبعدين ولا الابن، وولا الابن كانت موجودة هنا برضو، هنا إلا الآب في إنجيل متى إلا أبي وحده. طبعا المشكلة واضحة جدا، فكرة إن علم الساعة تم نفيها عن الابن بصيغة الابن باسم الآب والابن والروح القدس، فالابن بجلالة قدره الابن ما يعرفش الساعة، ودي حاجة الآب وحده هو اللي يعرفها. طبعا لما العلماء بيتكلموا عن حذف عبارة ولا الابن من متى، واضح جدا السبب، ان هم اعتقدوا يعني ان ده شيء بيحدد ألوهية المسيح او ضد ألوهية المسيح ايا كان، فحذفوه. طب ليه اتحذف من متى وما اتحذفش من مرقس؟ لان غالبا انجيل متى كان هو الاكثر استخداما، فتم حذفه من تقليد انجيل متى، وهذا الحذف هو اللي استقر. وكانت في محاولات لحذفها من انجيل مرقس ايضا، لكن هذه المحاولات كان عددها قليل، فظل في تقليد انجيل مرقس. وظني ان في مرحلة كنسية ما او في مرحلة ما من تاريخ الكنيسة، المسيحيين كانوا عارفين المشكلة وكأنهم اقروا ان ايوه ولا الابن دي موجودة فعلا في النص، لكن احنا هنتصرف وهنشوف تفسير يحل المشكلة. زي ما في نصوص كثيرة جدا جدا ضد ألوهية المسيح، لكن هم بيشوفوا لهم مخرج. النقطة دي مهمة، يعني فكرة الحذف ولا الإبقاء، هنحذف ولا الابن ولا هنبقي عليه، لعل ده كان صراع مبكر واتحذف فعلا من تقليد مخطوطات إنجيل متى، لكنه بقي في تقليد مخطوطات إنجيل مرقس. وفي الوقت ده كانوا خلاص استقروا على اي مخرج للنص بحيث انه ما يبقاش مشكلة. لان احنا عملنا فيديو مهم جدا جدا، جبنا اقتباس من كتاب شرح الايمان المسيحي لأمبروسيوس اسقف ميلان، وتناول النص اللي موجود في انجيل مرقس، وقال ان ولا الابن دي اضافة من الهراطقة علشان يشوهوا ألوهية المسيح او يدبروا هذه العقيدة. وبعدين في الاخر قال طيب حتى لو كانت ضمن النص حاول يخرج لها بمخرج. وانا قلت ان ده في غاية العجب، ما هو يا تنتن يا تنتن، يا اما العبارة دي ضد العقيدة واللاهوت الصحيح وتحريف من الهراطقة فما ينفعش يبقى ليها مخرج، هو نص محرف ومحرف، يا اما لا ده هو المسيح قال كده فعلا وليها مخرج، لكن ما ينفعش الاتنين مع بعض. على العموم هحط الفيديو ده تحت في الوصف، مهم جدا ان انتوا تراجعوه، واعتقد ان انا جبت سيرة النص ده اكتر من مرة، فهحاول اجمع اللينكات اللي فيها اتكلمت عن النص ده تحت في الوصف.
لكن في النهاية اللي أنا عايز أكد عليه إن النص ده عمل صداع في دماغ الآباء طوال التاريخ. مفيش حد هاجم ألوهية يسوع أو حاول يثبت إن يسوع ليس هو الله أو حاول يهدم الثالوث إلا واقتبس هذا النص، ومعاه طبعا نصوص تانية، بس النص ده من النصوص اللي بتتحط في المقدمة. زي كده إنجيل يوحنا 17:3 وهذه هي الحياة الأبدية أن يعرفوك أنت الإله الحقيقي وحدك ويسوع المسيح الذي أرسله. عايز تهدم لاهوت المسيح، في نصوص كده محفوظة. زي النص بتاع رسالة بولس وبعد ذلك النهاية، متى سلم الملك لله الآب مش عارف مين، بعد ذلك الابن نفسه سيخضع للذي أخضع له الكل كي يكون الله الكل في الكل. في نصوص كده معروفة. هنا في تعليق خطير على الموضوع ده، بيقول هذه الجملة المقلقة ألغاها لوقا. يعني إيه ألغاها لوقا؟ يعني لوقا اتكلم عن نفس القصة. يعني إيه الكلام ده يا جماعة؟ هقول لكم. دي نسخ الأناجيل الفرداني اللي أنا بنصح أي دارس إنه يجيبها وبيقعد بقى إيه يعلم فيها ويدرس فيها وكلام ده. عندنا الأناجيل الإيزائية، آدي إنجيل متى وإنجيل مرقس وإنجيل لوقا. خلي يوحنا على جنب، مش مهم دلوقتي. أناجيل إيزائية يعني المفروض إن مرقس كان مرجع لمتى ولوقا، فالمفترض إن أغلب اللي موجود في مرقس مادام وجدناه في متى نلاقي زيه في لوقا. النصين اللي احنا كنا بنتكلم عنهم في متى 24:36 وفي مرقس 13:32. خلي بالك انا هعمل ايه. هفتح انجيل متى في نسخة مطبوعة. المفروض ان النسخ الفرداني دي من ترجمة الفان دايك، وترجمة الفان دايك بتحط عناوين فوق الفقرات. ركز في اللي انا هعمله. النص اللي احنا عايزينه في انجيل متى موجود في متى 24:36. دي نسخة فان دايك، وادي انجيل متى. ادي هنا النص 36 تحت عنوان الاستعداد الدائم. واما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما احد ولا ملائكة السماوات الا ابي وحده. يبقى القصة دي اسمها ايه؟ الاستعداد الدائم. كويس. طب والنص في انجيل مرقس 13:32. هنجيب هنا انجيل مرقس وادي 32 العنوان هنا السهر الدائم. واما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما احد ولا الملائكة الذين في السماء ولا الابن الا الاب. يبقى في انجيل مرقس اسمه السهر الدائم، وفي انجيل متى اسمه الاستعداد الدائم. بدل السهر الدائم الاستعداد الدائم، والاتنين تحت عنوان علامات نهاية الزمان. ده في متى 24 علامات نهاية الزمان، وادي هنا في انجيل مرقس علامات نهاية الزمان، وتحتيها السهر الدائم. واما ذلك اليوم وتلك الساعة فلا يعلم بهما احد ولا الملائكة الذين في السماء ولا الابن الا الاب. والسهر الدائم الاستعداد الدائم، لكن القصة الرئيسية هي علامات نهاية الزمان. كويس. في آخر ترجمة الفان دايك ملحق عندك معاجم الكلمات، موضوعات الإنجيل كما وردت في كتبه الأربعة وكلمة الله مش عارف مين. ده اللي احنا عايزينه، موضوعات الإنجيل كما وردت في كتبه الأربعة. ادي اهو موضوعات الإنجيل في كتبه الأربعة. عايزين ندور بقى يا إما على عنوان علامات نهاية الزمان أو السهر الدائم. في هنا اهو موضوعات الإنجيل في كتبه الأربعة. الاستعداد الدائم موجود في متى 24:36 زي ما قرينا، موجود في مرقس 13:32 زي ما قرينا، موجود في لوقا 21:34. تعالوا بقى نشوف مع بعض لوقا 21:34 ل:38. خلي بالك هنا في إنجيل لوقا بنلاقي القصة كلها تحت عنوان خراب الهيكل وعلامات نهاية الأزمنة، وقعد يحكي وبعدين قعد يحكي وفي الآخر في هنا بقى السهر والصلاة اللي هو الاستعداد الدائم. اسهروا إذن ومش عارف مين وكذا يعني خلوا بالكم عشان تعرفوا الحتة اللي حذفها كاتب إنجيل لوقا. هنا مكتوب ايه؟ الحق اقول لكم انه لا يمضي هذا الجيل حتى يكون هذا كله او حتى يكون الكل. السماء والارض تزولان ولكن كلامي لا يزول، فاحترزوا لانفسكم. يبقى خلي بالك ايه؟ الحق اقول لكم لا يمضي هذا الجيل والسماء والارض واحترزوا. ده في لوقا. المفروض ان الكلام بتاع اما ذلك اليوم هيبقى بعد ايه؟ كلامي لا يزول. هنا نفس الكلام. هنا بقى في انجيل مرقس ادي اهو الحق أقول لكم لا يمضي هذا الجيل حتى يكون هذا كله. السماء والأرض تزولان ولكن كلامي لا يزول. وأما ذلك اليوم وتلك الساعة
انظروا اسهروا وصلوا. يبقى هو النص ده حذفوا كاتب انجيل لوقا، شالوا، قال لك يعني التفصيله دي احنا مش عايزينها، المسيح ما قالش الكلام ده. ادي نفس الكلام في انجيل متى 24، الحق اقول لكم لا يمضي هذا الجيل حتى يكون هذا كله، السماء والارض تزولان ولكن كلامي لا يزول، واما ذلك اليوم وكما كانت مش عارف مين، لانه كما في زيادات هنا ولم يعلموا مش عارف مين. المهم انه المفروض النص ده بيجي ورا الحق اقول لكم لا يمضي هذا الجيل السماء والارض تزولان. يبقى هي القصه بالكامل موجوده في متى ومرقس ولوقا في الجزء الخاص بتاع علامات نهاية الزمان. متى ومرقس ولوقا بيذكروا الحق أقول لكم لا يمضي هذا الجيل حتى يكون هذا كله، السماء والأرض تزولان ولكن كلامي لا يزول. النص اللي بعده وأما ذلك اليوم وتلك الساعة كاتب إنجيل لوقا حذفوا. متى ومرقس المفروض فيهم نفس النص، فيهم عبارة ولا الابن، لكن اتحذف من تقليد متى، لم يظل إلا في تقليد مرقس، وزي ما قلت مع بعض المحاولات للمسح. يبقى هنا بيقول لك ايه؟ هذه الجملة المقلقة ألغاها لوقا كما محيت من بعض مخطوطات انجيل متى، يعني اتحذف من تقليد متى اللي هي العبارة بتاعت ولا الابن. اما مرقس فاحتفظ بها. خلي بالك هنا برضو يعني بيتكلم عن هنا الجملة بحالها محيت من بعض مخطوطات انجيل متى. انا ما تحققتش من ده لو النص بالكامل اتحذف في بعض المخطوطات ولا لا، لكن اللي احنا عارفينه ان عبارة ولا الابن اللي هي المقلقة جدا فيها، لان في بعض الناس برضو تناقش معاه في الموضوع ده. احد المسيحيين يعني قال لي طب ما عبارة متى الا ابي وحده، ما وحده دي برضو يعني فين الابن وفين الروح القدس؟ يعني هو كان كأنه بيحاول يقول لك ان تحريف او حذف عبارة ولا الابن دي مش قضية، يعني كأنه بيحاول يدافع ان التحريف ده مش لاهوتي. يا ابني ده لوقا حذفها بالكامل لانها عبارة مقلقة محيت من بعض المخطوطات، او على الاقل عبارة ولا الابن اتحذفت، وده اللي استقر في تراث كاتب انجيل متى. اما مرقس فاحتفظ بها. طيب فهي تقول بوضوح ان ما من احد يعرف الوقت الدقيق اليوم والساعة لنهاية العالم، الابن نفسه لا يعرفهما اليوم والساعة. خلي بالك انا اكدت على النقطة دي كويس قوي، هو ما قالش ابن الانسان ولا الكتاب لما بيتكلم عن المسيح وبيقول الابن، دي اشارة مميزة. هي طبعا لا تعني اب وابن وروح قدس وثالوث واحد في الجوهر، لا، بس يعني فيها اشارة الى ان المسيح من ابناء الله، بس هو مش اي ابن، هو الابن، اهم واحد من ابناء الله. فهنا بيقول لك الابن، وعشان كده حاطط لك علامتين التنصيص، الابن بجلالة قدره يعني لا يعرفهما. وجهل الابن أربك اللاهوتيين. أربك النساخ، أربك المسيحيين اللي بيؤمنوا بألوهية المسيح، إنه يركز بقوة. طبعا أنا شرحت المشكلة فين. النصارى لما بيجوا يتكلموا عن عقيدة التجسد بيقولوا ان المسيح اله كامل وانسان كامل، مفيش مشكلة، لكن في النهاية هو في الاصل الشخص الالهي، يعني ما هواش شخص انسان وشخص اله في نفس الوقت حسب الاعتقاد المسيحي. لا، هو المفروض الشخص الالهي اللي نزل من السماء وعاش على الارض كانسان اضاف لشخصه الالهي صفات الطبيعة الإنسانية. يبقى هو في الأصل الشخص الإلهي. ما ينفعش الشخص الإلهي ده وهو يعرف يقول أنا ما أعرفش، وهو يقدر يقول أنا ما أقدرش، لأنه في النهاية الحقيقة هل هو يعلم ولا ما يعلمش؟ لو هو الله يبقى يعلم، لو هو الله يبقى يقدر، يبقى ما ينفعش يقول أنا لا أقدر حتى وهو الإله المتجسد، لأنه يقدر. هو تجسده حد من جوهره الإلهي؟ لا، ده المفروض هو أضاف لنفسه، بغض النظر إن ده تناقض منطقي أصلا وإن لا يجوز الجمع ما بين النقيضين. لكن لو تنزلنا وقلنا ماشي هيعيش على الأرض كإنسان، لكن هو في الأول والآخر الشخص الإلهي، يبقى ما ينفعش يقول أنا ما أعرفش وهو يعرف، وما ينفعش يقول أنا ما أقدرش وهو يقدر. النصارى بيقول لك أصله بيتكلم بطبيعته الإلهية ساعات وبيتكلم بطبيعته الإنسانية ساعات. هو مش شخصين. مش عايز اطول في النقطة دي. هنا بيقول لك يعني هو يركز بقوة على إنسانيته. مفيش حاجة اسمها أصل إنسانية يسوع ما تعرفش، مفيش حاجة اسمها كده. هو شخص يسوع الإله عنده صفات الطبيعة الإلهية وعنده صفات الطبيعة الإنسانية. ما ينفعش يبقى جاهل ويعلم في نفس الوقت، ما ينفعش. يا إما يعلم يا إما لا يعلم،
مش سيستم او سوفت وير بينقل ما بينه. الموضوع ده والله يفكرني بكاميرا جديدة نزلتها كانون، اللي هي الكانون R5C، اصدار من الR5 سينما. الكاميرا دي فيها نظامين تشغيل، نظام فوتو ونظام فيديو، غير كاميرات كانون كلها القديمة. كاميرات كانون القديمة يا إما كان نظام فوتو في إمكانيات تصوير فيديو، يا إما كاميرات سينما فيديو. لكن عملوا كاميرا جديدة لأول مرة دمج ما بين الاتنين، فيها سوفت وير الكاميرات الفوتو وفيها سوفت وير الكاميرات السينما. فتقلب السويتش على الفيديو، الكاميرا هتقفل وهتاخد 10 ثواني تفتح على سوفت وير جديد وواجهة جديدة ونظام جديد بتاعت كاميرات السينما. تقفل تفتح على الفوتو، هيقفل ويفتح على نظام تاني بتاعت كاميرات الفوتو بتاعت كانون. هل المسيح كده انه استنى ما اقلب على نظام الاله؟ انا اعرف. طب استنى ما اقلب على نظام الانسان؟ لا انا ما اعرفش. ما ينفعش، لان هو مش شخصين في بعض، انه يركز بقوة على انسانية يسوع. ففي نظر مرقس ذلك سبب إضافي لوضع حد لافتراضات باطلة وفضوليات غير سليمة حول زمن نهاية العالم. لا يمكن أن يعرف تاريخ هذا الحدث، فهو يبقى سر الآب المطلق. سر الآب المطلق. هل القضية دي ممكنة حسب تصور الثالوث؟ هل ينفع واحد من الأقانيم الثلاثة يعرف حاجة الاتنين التانيين ما يعرفوهاش؟ ما ينفعش فكرة سر الآب المطلق ده. هي دي المشكلة. النص بيصرح ان محدش يعرف ده إلا الآب ولا الابن بجلالة قدره، والمفروض ان لما النص بيتكلم عن الابن يبقى الابن مش إنسانيته. سريعا نفس الكلام مذكور في التفسير الحديث للكتاب المقدس العهد الجديد إنجيل مرقس في الصفحة رقم 184. بمنتهى البساطة بيتكلم عن نفس النص وبيقول الآتي: ولسوف نجد على المستوى الأعمق أنه ما تزال هناك أشياء مخفية حتى عن الابن من منظور العلم الكلي للآب. حاجات مخفية عن الابن، وكأن العلم الإلهي ده هو بيأكسس عليه. العلم الإلهي ده عند الآب. إيه يا جماعة؟ ما ينفعش. ما هو لو في حاجة خاصة بالآب مخفية عن الابن يبقى ما فيش مساواة، وما دام ما فيش مساواة يبقى ما فيش وحدة جوهر، يبقى هو ليس إلها حقيقيا مستحقا للعبادة. يبقى احنا ليه نعبد الابن وهو لا يعلم اليوم والساعة، وإن ده أمر خاص بالآب فقط؟ يبقى الآب فقط هو المستحق العبادة. وهنا يجب علينا مقارنة تعبير الرب في مرقس كذا، أنه ليس له أن يعطي أحدا أن يجلس عن يمينه وعن يساره. نص تاني اللي هو بتاع ابني زبدي لما أمهم قالت اجعل لهذا أن يجلس عن يمينك وعن يسارك في ملكوتك، فقال أما الجلوس عن يميني وعن يساري فليس لي أن أعطيه إلا الذين أعد لهم من أبي. حاجة خارجة عن سلطانه، دي حاجة بتاعت الأب بس. الأب بس هو اللي بيعمل كده، الأب بس هو اللي يعرف ده. يبقى القضية بقى مش إن أنا إنسان وإله في نفس الوقت فأنا بنسوء، لأ، هو بيقول دي حاجة خاصة بالآب، حاجة مخفية حتى عن الابن، حتى عن الابن من منظور العلم الكلي للآب. هي دي فكرة النص. النص مقلق، نص صعب جدا انه يمشي مع عقيدة الثالوث، فتلاقي كلام زي كده بيتقال اللي هو بيهدم الثالوث اكتر واكتر. لو حاز هذا الفيديو على اعجابك فلا تنسى ان تضغط على زر اعجبني، ولا تنسى ان تقوم بمشاركة الفيديو مع اصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون او باي بال، او حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.